لكم الهبطه ديال برج فاس. هنا الاشغال كما خليناها شحال هادي مازال هي مازال ما داروا لا زفت نهائي لا حتى حاجة، يعني مازال داكشي اللي دار لي باش خليناه في التصوير التالي مازال هو. هو كاين هنايا واحد التغيير اللي غادي نصور لكم. هما هنايا في هاد المداره اللي كاينه حدا palace المدينة اوتيل 5 étoiles، داك المداره اللي كانت كبيرة حيدوها خلاوها غير واحد ال rond-point صغيرة، هانتوما غادي تشوفوها، لا بالنسبة لهادي ولا بالنسبة للتحتانيه، خلاوها غير صغيرة. وداروا علقوا صوبوا الاناره وداك ديال التشوير تا هما، هانتوما كما كتشوفوا داروا بحال اللي داروا في الشوارع ديال طريق صفرو. فعوض المداره داروا الانارات ديال المرور. كذلك داكشي اللي غادي نصور لكم، داكشي اللي غادي نبين لكم هنايا في المداره اللي كتدي الهبطه ديال الرصيف المدينة الرصيف، والباب اللي كتدي الطبيب ديال الباب الحديد والبطحه حتى هي. داكشي اللي داروا فرقوا، داروا ال passage البنانات. ها نتوما كما كتشوفوا اشارات المرور اللي داروا، اللي غيمشي نيشان راه غيمشي نيشان، اللي غيدور على اليسار راه غيدور على اليسار. كذلك بالنسبة اللي طالعين هذا هو اللي كاين. حيدوا داك ال rond-point الكبيرة احسن، ما بقاش داك ال rond-point كبير، لان داك ال rond-point كبيرة ما كيوقع ديما في ال circulation. دابا لا، نتوما كما كتشوفوا السيرورة ديال المرور كي غادا، هذا هو اللي كاين. دابا انا متجه بكم ان شاء الله. شاد مول الطاكسي هذا هو فين غادي، شي كي كيخالفوا انت عندهم الطريق ديالهم وكيخرجوا من الجنب ديال الطريق وكيدوزوا. حتى هنايا اشارات المرور معطلة مازال ما ريقلوها. اذا ان شاء الله انا متجه بكم ان شاء الله سيدي بوجيده بوطاعه وال rond-point اللي كتدي تهبط سيدي بوجيده وباب الخوخ. ان شاء الله حتى الطريق هذه اللي كتهبط للرصيف كتدي الباب مفتوح حتى هي ان شاء الله كنظن راه غيكون الاصلاحات غادي توصل لهنايا، ما يمكنش ما غتوصلش لهنا الاصلاحات، يعني ما يمكنش يخليو راه وصلوا صوبوا في قنت ويخليو قنت. هذا ال passage هذا الوسطاني اللي كيقسم ال chantier بجوج ما غيبقاش، لان ملي غتوصل النوبة ديال هذه الطريق هذه راه غيقادوها حتى هي، راه غيقادوها غتجي النوبة ديالها ويكون التوسعة ديال الطريق ديالها حتى هي، لان ربما ال busway ولا الترامواي اللي كاين في المخطط ديال 2026 راه الطريق غيوصل غيدوز من هنايا 2026 فين دايرين المخطط ديال ال busway ولا الترامواي غادي يكون، هذه هي الطريق ديالو راه من هنا غادي تدوز. وهاد التوسعة ديال الطريق اللي كيديروا دابا في مدينة فاس راه هي تمهيدا البرنامج اللي غادي يديروا ديال ال busway، يعني هاد الطريق اللي كيوسعوا راه داخل فيها الهندسة ديال ال busway ملي غادي يدوز. اذا انا معكم دابا كنتجه جيت غادي نوصل للباب الجديد، تقويصه الباب الجديد هي على اليسار ديالي، اللي هذا الباب هادي داخله في المآثر التاريخية اللي داخله في من بيبان القدام. نتوما كما كتشوفوا هي على اليسار ديالي. اذا انا نتجه معكم دابا، غادي ندور باش نمشي ندوز على باب الخوخه وغادي ندوز على باب فتوح باش ندوز لباب الخوخه. خليكم معايا. هو البرج راه هو في اعلى ديال التل ديال ديك التلة، داك هو البرج ديال باب فتوح. كاين هذاك البرج ديال باب فتوح وديال اليسار الهيات البرج ديال المارينيين. كنتمنى يكون هذا المشروع هذا يقدروا يديروه لانه يكون سياحي. داك اللي كيكون في السما، ما عرف السمية ديالو نسات ليا. السياح اللي يبقاو يجيو يبقاو يدوزو هكا في السما من البرج ديال الباب فتوح حتى البرج ديال المرينيين، يكون واحد المنظر رائع ويجذب السياح لهنا لمدينة فاس. هنا الكورنيش ديال فاس كيكون بالليل على اليمين وعلى اليسار، يكونوا فيه دوك صحاب المقاهي المتنقله كيكونوا في الطوموبيلات. انا معكم دابا قريب من الباب فتوح، ال rond-point الباب فتوح حتى هي راه غيكون فيها الاصلاحات. حتى الطريق دابا اللي غندوز منها حتى هي راه غادي تدخل في الاصلاحات. وهاد الاسوار القديمة ديال اللي دايرة على باب فتوح ودايره على هاد المقبرة ديال باب فتوح حتى هي راه غيديروا لها الترميم ديالها، الاصلاحات ديالها. انا دابا وصلت معكم لل rond-point ديال باب فتوح. هذه هي ال rond-point ديال باب فتوح كتشوفوا دابا، حتى هي فيها واحد حتى كي كتكون عامرة الطريق فيها عامرة، حتى هي راه خصها تكون فيها الاصلاحات، لان هاد الاصلاحات اللي خصها تكون فيها باش ما يبقاش هاد الازدحام ديال الطريق، لان كتكون ديما الازدحام هنا. هانتوما كما كتشوفوا حتى الناس كيديروا واحد القطعة، الناس اللي كيقطعوا في الطريق ماشي كيقطعوا بواحد السرعة ويتمشاو، كيقطعوا كيبقاو غاديين بشوية عليهم. يعني ماشي انت غتقطع، خصك تقطع يعني راه الناس موراك، الطوموبيلات موراك. هنايا على اليمين ديالي هما هادو اللي كيطلعوا الطاكسيات ديال تاهله، حتى هنايا راه بداو كيصوبوها، لان هنايا كانت الطريق مقسومة، حتى هنا راه كيصوبوها. اذا انا غادي معكم دابا غادي نوصل الجامع ديال الميزان اللي كيفصل هذا الجامع ديال الميزان، ها هو على اليسار ديالي، اللي فيه كاينه حداه المداره اللي كتدي نيشان الطريق اللي كتمشي بها باش كتمشي سيدي حرازم، الطريق ديال سيدي حرازم، وكندورو باش نمشيو جيت باب الخوخه. دابا غندور معكم البلاصة اللي كانت فيها الاصلاحات. كنظن راه داروا تسفيت نهائي هنايا، دابا راه صافي التسفيت النهائي هو اللي كاين. لا صافي هنا دابا راه التسفيت نهائي داروا، يعني ماشي تسفيت provisoire. حتى الجو شوية مظلم، ماشي مظلم، الغيام كاينين. هنا نكمل معكم الفيديو، سمحوا لي كان شوية التليفون مظلم وحتى الجو مغيم عاوتاني باش ما يجيش الفيديو مظلم. هنايا صافي كاين تسفيت نهائي، الاناره ربما هما غادي داروا الانارات، هما ركبوا انارات في هذا اللون هذا ولا القدام. بالنسبة لهنايا المداره راه خلاوها، انا ما يمكن لهمش يحيدوا هذا ال rond-point هادي، لان هذا ال rond-point هادي يمكن لهمش يحيدوها حيت هما ما داروا لها، زفتوا عليها وكانوا غيحيدوها كرا صوبوا عليها، داروا هنايا داك اللعيبة ديال الضو الحمار وداك الشيء. هانتوما كما كتشوفوا حنا دابا في الجنانات، هانتوما كما كتشوفوا هذه الجنانات دابا الاشغال اكتملت فيها. يعني شنو ناقص دابا بالنسبة للاشغال؟ الاشغال دابا اللي ناقصه، ناقص التشجير وناقصه الاناره، هادو هما الاشغال اللي دابا اللي ناقصين هنا. بالنسبة للارصفه والتسفيت، هنا التسفيت النهائي والطريق وساعة نتوما كما كتشوفوا. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا معنا، تخليو معنا les commentaires ديالكم، تبارطاجيو الفيديو. وبالنسبة انتم هنا كاينه واحد الحركة ديال السير كبيرة هنايا في سيدي بوجيده. دابا انا وصلت معكم فتح الجنات، دابا انا في سيدي بوجيده، المحطة ديال 10، محطة الطوبيس 10 هي هذه هي ال terminus. هانتوما كما كتشوفوا حتى هنا هاد المداره خلاوها هنايا، ما حيدوهاش، ما حيدوش هاد المداره حتى هي هنا. دابا حنا غادي ندخلو غنفوتو سيدي بوجيده باش غادي نمشيو لجنان بوطاها. هنا حتى هنايا الاناره مازال ما كايناش، وشحال هادي مده منين درت داك الفيديو مازال ما داروا الاناره. سالاو الاشغال الاخرى ديال التزفيت ديال الرصيف، التشجير حتى هو مازال ما كاينش. بالنسبة في الرصيف مازال ما غرسوش داك الاشجار على ما كيبان ليا. حتى هنا من غير التزفيت والرصيف، هادو هما الاشغال دابا اللي مفينين. الاناره ما فهمتش انا دابا راه طالعه هادي. دابا منين درت داك الفيديو راه الفيديو هذاك راه وصل ليه شي 8000 وتقريبا شي 20 يوم ولا اكثر، ومازال ما داروش الاناره هنايا. ما فهمتش انا علاش. بالنسبة لهنايا ما فهمتش علاش ما داروش الاناره، خلاوها هكاك. راه عندهم ضروري خصهم يديروا انارة. التزفيت نهائي، الرصيف قادوه، ولكن الاناره ما داروهاش. علاش؟ داكشي كيبقى مسؤوليتهم، مسؤولية ديال المسؤولين، هما اللي كيبقى عندهم، هما اللي كيتحملوا المسؤولية على هذا ال retard. يعني ما يمكنش الطريق بحال هذه رئيسية وتكون مازال الاناره ما كايناش فيها. هذا هو اللي بغيت نوصل لكم خوتي. تبارك الله عليكم، انا غادي معاكم غادي نوصل لل rond-point اللي غتطلع لباب الكيسة. بالنسبة حتى الصباغه الموحدة هنايا مازال ما بداوها، ولكن تبارك الله الشارع كبر، الشارع كبر. بالنسبة les stationnements ديال الطوموبيل داروا هنا. بالنسبة للخدمة خدمة مزيانه مقاده، هي شوية هنا في سيدي بوجيده كاين شوية ديال ال retard، كاين شوية ديال ال retard في الخدمة. بالنسبة للاشغال هي نقولوا سالات، ولكن مازال الاناره. واش السؤال المطروح دابا، واش غادي يبداو الاشغال هنا في الطلعة اللي كتطلع لباب الكيسة؟ واش غادي يبداو الاشغال هنا ولا ما غيبداوهاش؟ داكشي كيبقى سؤال، علامات الاستفهام مطروحة. انا دابا هابط معكم بين المدن، ال parking ديال بين المدن، وهذا هو ال parking ديال بين المدن. هنا على اليمين كانوا كيسطاليو الطوموبيلات، دابا منعوهم، منع stationnement، يعني منع الوقوف. هما البلايك ديال الشوير اللي باش كيمنعوا الوقوف هنايا. غادي نوصل دابا حتى ال parking ديال اللي كاين في حدا دار الطباخ. حتى هنايا الله، حتى هنايا منعوا stationnement على اليمين، لان ملي كنتي كدوز ما كتلقاش، كدوز صعيبة. والصراحة معقولة، معقولة والله الا معقولة. stationnement على اليمين، على اليمين، على اليسار ملي كتكون غادي الاتجاه ديال الطوموبيل ديالها على اليسار سطالي، على اليمين ما تسطاليش. وهذا منطقي، لان كنا كندوز من هنايا كنجي كندوز ما كنلقاوش. عرفتي الطريق صعيبة، الا داز deux fois راه مصيبة، راه ما يمكنلكش كاع. دابا غادي نشوفو هنايا فين غادي نسطاليو، صافي يا ربي غير نلقاو فين نسطاليو، ولا غنرجع نسطاليها هنايا حدا هاد. الحمد لله راه كاين station هنا فين غنسطاليو. هنايا كاين هادشي ديال عيد العرش، نشوفو هنا فين غادي نسطاليو. هنا غادي ندورو نضربو الدورة.